جماعة الخير سمحونا لي ثالث مرة يتقطع، mais je pense la connexion ماشي signal ما والو، parce que عندي l'ingénieur تاعنا ال technicien الله يبارك وليدي حسام فوتوغراف مع الصريح تحت قيادة المايسترو زكريا ال journaliste. دعمونا الشباب الجزائري، قلت لكم انا كاين 60% قنوات العار والاستحمار وعلى رأسها قناة الهداف، وعندك 20% محترفين، وعندك بشري 20% الذين يجتهدون من أجل إيصال المعلومة في قلب الحدث. فهمتوا وجوه الخير؟ بركونا من الحس. هذيك لا طيحنا كلش انت ثاني. ياك غلقت لي l'image. هو اليوم تاع ال live راه هبلونا. خلاص خليه ثم، خليه هكذاك. اجبد روحك، اجبد روحك، تراك دير لي في يدك، خلاص خليه هكذا ما يشوف فيا bien. خليه يلتحقوا بينا ان شاء الله. جو الخير عندنا حقائق برك لازم نقولوها باش تعرفوا علاش بالماضي حبيناه يريح واش صرا exactement. راهم يكذبوا عليكم الاعلامات، 99% خرطي، 99% ماهوش يقولوا في الحقيقة. انتم على بالكم بلي راني متقربه جدا، دوك نحكي لكم. بارطاجيونا برك ال live من فضلكم، اعطونا تحية العلم الجزائري والفلسطيني. الكاميرون فرحوني، الكاميرون خاسرة 1-0. En même temps كاين الناس اللي راهم يتفرجوا في الماتش. Bon نشوف الخير باش ما نطولش. بسم الله وتوكلنا عليك. بكري كنا نقول لهم عطونا تحية العلم يعطونا 1000. اليوم تعرفوا الحقيقة تاع واش صرا exactement، كيفاش حتى نبدات هذه المؤامرة، وما رانيش نزيد عليكم حتى كلمة. وان شاء الله منا واش حنا 24 heures normalement، dans 24 heures بالماضي يهدر normalement باذن الله. وهذا ال live درناه spécial باش نديروا النداء للرئيس الجمهورية، رئيس الجمهورية عبد المجيد تبون، رئيس الدولة الجزائرية الديمقراطية الشعبية، وزير الدفاع وقائد القوات المسلحة. Bon بارطاجيونا وجوه الخير. استنى نشوف بالك الناس راهم يقولوا لي حلي قناة على اليوتيوب، ما عنديش، هم الناس حلين في بلاصتي والله. مصطفى معزوزي وأيت قاسيمو من هذو رجال الإعلام، وفريد معطاوي، هذو أكن لهم كل احترام والتقدير. مصطفى معزوزي وأيت قاسي وفريد معطاوي، هذو صح رجال الإعلام ونكن له كل احترام والتقدير، لأنهم ناس محترفين، ناس محترفين بمعنى الكلمة، ويحبون الحق، يحبوا الحق ما يحبوش التمسخير. المهم بالماضي دار مشوار جيد، وخاصة يوم المشكل وراه بالماضي فضح أولاد الحركة، مازال. Bon الخير، تحية العلم الجزائري والفلسطيني، أولى القبلتين وثالث حرمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، والمجد والخلود لشهدائنا الأبرار في فلسطين. شوفوا وجوه الخير، ها ولا قلت لكم بلي بالماضي ريح. هذه la liste تاع الفرق اللي راح تلعب معنا كأس العالم إن شاء الله 2026، وهذا هو الهدف تاع بالماضي اللي هو التأهل إلى كأس العالم. كان عندنا 10 matchs، déjà ربحنا 2 ماتش، عندنا 6 points، بقاو لنا 8 مباريات. بالماضي نهار اللي قال لكم في 2019 نجيب لكم la Coupe d'Afrique، جابها لكم، parce que كانت الناس لاهية ما كانش على بالها باللي بالماضي راه يخدم et tout. الحمد لله كانوا يتيم بالحراك المبارك، واليوم قعدوا لنا. Donc خاوتي نفهمكم واش صرا exactement. قبل من المباراة تاع موريتانيا، يعني la veille ولا نبداوها بتاع بوركينا فاسو. تاع بوركينا فاسو كي كانوا يلعبوا وماركيو بوركينا فاسو، واحد من staff، ومن بعد نقول لكم اسمه كما العادة، واحد من staff قاعد يتفرج الماتش، وقاعد يتفرج الماتش ويهدر مع ماشي مع ايرفي رونار، قاعد يهدر مع المسؤول تاعو الاخر à côté، ويقول له وجد روحك بالماضي راح يتنحى. هذه اولا، هذه في الماتش تاع بوركينا فاسو. Troisième match اللي هو مع موريتانيا، واش صرا؟ La veille تاع les entraînements، وانا متقربه جدا من اللاعبين وعلى بالكم بها، فهمتوا؟ انا نكزيستي قبل ما يكزيستي هما. المهم لاعب شاب، لاعب شابه، ما قلت لكمش شايبي، قلت لكم شاب، يعني من les jeunes تاعنا وصغير، ولاعب ancien من les anciens تاعنا وقديم، قديم في المشوار تاعو الكروي. هدر معاهم، جبدهم، كان صادي واقف l'entraînement هكذا، راح ليهم في وذنيهم، تمتم لهم، قال لهم: اسمعوا، هذا l'entraîneur ما فيهاش. قالها بالفرنسي، ونتحداك، نتحداك صاديه. قال لهم: هذا l'entraîneur il est nul وما يديكمش بعيد، رابح ولا خاسر حنا راه رايح رايح. الاخرين تشوكاو وكملوا في l'entraînement تاعهم. déjà ال moral هنا فسد. وقتاش عرف بالماضي الحكاية هذه؟ كي كانوا طالعين في الطياره. déjà اولا هذيك تاع هدر معاه بعد الماتش وقال له بلي راني رايح، هذيك راهي كذبه في الكذبه، فهمتوا؟ واش صرا؟ كي كانوا طالعين في الطيارة قالوا له: coach، ها واش قالنا فلان رئيس الفاف، ما نقدرش نقول اسماء pour le moment، فهمتوا؟ تشوكا بالماضي. وين زاد تشوكا تاع الصح؟ كي وصل لقى تويتر تاع، خاوتي فهموني يرحم والديكم، يا وجوه الخير فهموني برك يرحم والديكم، هذا تويتر اللي داروا صادي، هذا تويتر اللي داروا صادي، فهموني برك باي حق؟ ويعني الانسان احنا les Algériens ما راناش، on est pas، ما راناش حابسين في ريسانا، فهمتوا؟ احنا المواطن الجزائري ما تقدرش تهفو. نهضر بالدارجة parce que الكل، نبقى نتكلم باللغة العربيه. تويتر تاعو وين راه؟ وين؟ سنة ندير نواظري parce que مانيش نضوي. تويتر تويتر تويتر، attends، تويتر تاع بالماضي، مش تاع بالماضي، تاع الله لا تربحوا. Pourquoi je trouve pas التويتر تاعو؟ عندك تويتر تاعو؟ Bon، تويتر راكم كاع شفتوه، صح؟ شنو حبيت نحطو باش الناس ما يقولكش ظلمناه ولا، فهمتوه؟ يعني ها non، ماشي هذا. اعطونا تويتر اللي راه ثماك عندكم. المهم تويتر اللي داروا ال président، je peux pas نهضر اسمه tellement، اللي داروا ال président هذاك تويتر غلط 100%. وعلاه؟ لو كان جا صح هدر معاك بالماضي يا اخي، كان هدر معاك صح بالماضي، كيفاش تويتر تحطو à titre personnel au lieu تحطو في la fédération، يعني في le site تاع la FAF؟ هذه اولا. ما هدر معاك، ما قال لك راح نستقيل ما والو، هدر معاك زوج كلمات صح. كي كانوا داخلين في l'hôtel هدر معاك، قال لك باللي لازم تروح، قلت له، قالوا بالماضي: non، انا الهدف تاعي هو التاهل الى كاس العالم، وقال لك ما نروحش، انا باقي على راس الطاقم، يعني ادرب الفريق الوطني. انت تحرشت مع les bien sûr صحافة العار وطلقت هذاك تويتر اللي دار قنبله، والناس فاقت في 24 ساعه، ما فقناش، 48 ساعة ما فقناش. ومن بعد الناس طرحت السؤال: كيفاش انت تحط تويتر على التويتر تاعك شخصي؟ والمفروض، وزاد واش قال له جو الخير؟ قال له، قالوا لك من الفوق. على بالك بلي حبس بالماضي وخزر فيه هكذا، قال له: قال لك من الفوق. شنو هي هذه تاع الفوق؟ هذه تاع الو تاع الفوق، كاش من هذه الحكاية كاع. ان شاء الله حنا دايرين نداء رئيس جمهوريه، وراهي رجال الخفاء راهم قاعدين يخدموا في خدمتهم، والرئيس الجمهورية déjà هدر على المؤامرة ونعاودها. بالماضي ان شاء الله ما يروحش. كما قلت لكم، le seul اللي قادر يقول له تروح الاقالة هو الرئيس الجمهوريه، bien sûr الشعب الجزائري. انا حبيت ان راكم شفتوا كاع من كامل التواطؤ تاع الصحافة العار والاستحمار، حبوا يستغباوا الشعب الجزائري عن طريق التواصل الاجتماعي، اللي راهم قاعدين يديروا حمله شرسة ضد هذا الانسان المخلص اللي هو بالماضي، وكانه صهيوني يعاملونه. انا هكذا عرفت، وكانه صهيوني. كيفاش انتم تجي تكذبوا بينا؟ السيد قبل ما يروح la Coupe d'Afrique 3 mois قاعدين تنيغوسيو مع les soi-disant les المدربين. والله كي تقولوا لي زيدان نحب تدغدغوني باش نضحك. المهم كيما راكم على بالكم، كانوا يحوسوا على entraîneur واحد، واللي راه يقول هذاك حفيظ دراجي، اللي راه يقول العقد بين الجزائر، بين بالماضي والشعب الجزائري هو عقد معنوي. حبيت اسقسيك انت يا دراجي، انت يا كي كنت رئيس قسم التحرير في التلفزة الجزائرية كنت تخلص ولا كنت عقد معنوي؟ انتم اللي كان يخلص الملايير الممليره كان عقد معنوي. وانا قال لي واحد قولي له هذه الكلمة صوفيا، parce que راني ماركيتها، قالوا لي: est-ce que تقدري تقولي لحفيظ الدراجي اذا عن طريق ابواق البلاطوهات، خلينا من شحال كان يخلص جورج ليكانس وشحال كان يدي صاحبك رابح ماجر، وقول لنا ثانيا اخيرا الامتيازات اللي ديتها تحت الغطاء الوطنية كم تبلغ المساحه؟ Apparemment عطاوك اراضي. المهم انتم راكم تلعبوا على الناس وتشوهوا في الصورة تاع بالماضي وتكرهوا فيه الناس، وراكم تقولوا له باللي تلعبوا له على الوطنية. ما فهمتش انا اخر واحد فيكم الصحفي تنحي له دينار من la paye تاعو يقلب الدنيا. كيفاش اليوم انتم لعله احنا نقولوا باللي يا سيدي بالماضي طلب حقه، حرام واحد كي يطلب حقه. حنا درك الشعب الجزائري راهو فاق الحمد لله، وديروا مليح في بالكم خاوتي، حنا رانا رايحين la Coupe du monde، وهذو عملاء المخزن وعملاء بني الصهيون وخاصة المخزن راهم يديروا كلش باش يمحوا اسم الجزائر، والدليل على ذلك ما جرى في la CAF. وحاليا كل الناس شافت فضيحة تاع la CAF، انه ركراكيه، انه المدرب تاع المروك تاع المخازنيه حكموا عليه 4 مقابلات و45 ألف أورو ولا دولار، و3 أيام بعدها نحاوها. وكاين واحد يعني نحترمه اللي دار نداء هاوليك، قال لكم إذا كنتوا رجالة، إذا كنتوا vraiment صح، علاش ما تهضروش على، علاش الصحافة لا تتكلم على ما حصل في محو في اللي محاولوا العقوبة؟ علاه ما تهضروش عليها يا صحافة البلاطوهات تاع الخرطي، يا اهل السمع والبصري؟ اين انت ايتها اللجنة السمع والبصري؟ واش بيكم اخوتي؟ وعلاش مخلينا تبادل هكذا؟ راهم يستشفاو فينا الا بني الصهيون المخازنيه. يعني وعلاش انسان كيما هذا طيب خلوق يخدم في خدمته وقال لكم باللي راه عندكم 6 points باش نشاركوا la Coupe du monde، وعلاش حبيتوا تنحوه يعني؟ وبالماضي باذن الله ما يروحش، اذا bien sûr الشعب راه d'accord، هو normalement 90% الشعب راه d'accord، وخاصة رئيس الجمهورية هو المسؤول الاول. وبالماضي اذا راك تشوف في هذا ال live راح نقول لك حاجة واحدة، لازم لك conférence de presse. هاد الناس واش داروا له؟ هاد الناس حب يفضحهم، منعوه منعا باتا، دخل بلادو ومنعوه منعا باتا، قالوا له ما ديرش conférence de presse، وقالوا له روح سيدي موسى، وبداو ينيغوسيو معاه وهو ما حبش ينيغوسي. هو déjà نهار اللي شاف التويتر تاع ال président تاع la FAF، على بالك باللي ضربوا الجن. يعني كيفاه انا نهضر معاك باحترام ونقول لك يا خويا كي ندخلوا لبلادنا وهضرها في la conférence، وانت تجي دير تويتر وتقول لهم تفاهمت معاها ونيغوسيت معاه شهرين 3 اشهر، ما négocier معاه وما يسحقش دراهم. بالماضي راه يقول لكم باللي ما يسحقش دراهم، ويقولها باذن الله، يقولها باللي راني ما نسحقش دراهم، انا راني مدرب الفريق الوطني وسابقى بالعقد تاعي والهدف تاعي la Coupe du monde، ونروحوا باذن الله la Coupe du monde. على بالكم دركا كاين 6 groupes، non كاين 9 groupes، 9 groupes، ما كاينش match barrage، من chaque groupe يروح واحد، وحنا لحد الان ان شاء الله رانا الاولين. اش ما حبيت تقول لي؟ voilà وجوه الخير، راكم تتبعوا في الاحداث. ما نحبش نعطيكم كلش، فهمتوا؟ ما نحبش نعطيكم كلش parce que ما لازمش نقول كلش، خلي شوية بالماضي، فهمتوا؟ راح نشوف بعض النقاط برك. دوك بالماضي ان شاء الله راه في وضعية نفسية، يعني ما قدرتش كيفاش نقولها لكم. قلت لكم وكان خلاني نجوز ال message اللي خلالي في الواتساب تاعي كون جوزته. الله غالب، لحد الان راه قاعد يخمم مع روحه، يستنى في امر من عند، راه يشوف في ايه، يشكر. voilà واش قال لي، نشكر، قال لك je remercie tout le peuple algérien et son soutien، يشكر كل الشعب الجزائري اللي راهو مساندو، وقال لكم انا راني نشوف باللي يعني الشعب شعب مثقف، شعب محضر، شعب يعترف بالخير، شعب كان غاضو الحال. كاين الناس تقدر تقول 90% معاه، وتقدر هذوك الناس اللي من حقهم ثاني يبدوا بالراي تاعهم، انه بالك المسار الكروي تاعو ما ساعدهمش، انه الهدف كنا نحوسوا على كاس افريقيا اللي هو ما كانش مسطر في l'objectif تاعو الكروي، في المشوار تاعو الكروي، خاصة في كاس افريقيا. الهدف هو الذهاب بالفريق الوطني، كما هذا الفريق الوطني شاب وعنده طموحات، وهذا فريق وطني تاع 10 سنين ان شاء الله، كما كانوا يديروا العديان اللي يكونوا فريق لمدة 10 سنوات ان شاء الله، اللي حبينا نروحوا به la Coupe du monde. قال لكم شكرا جزيلا، وينتظر التعليمات من عند اول مسؤولين في هذه الدولة، وعلى راسهم رئيس الجمهورية عبد المجيد تبون. وباش نزيد نقول لكم من هذا المنبر راهم يضربوا في الامن الداخلي والاستقرار تاع الجزائر، وحنا رانا داخلين على الانتخابات، وما لازمش الشعب الجزائري يروح بنكسه. واذا اذا اذا اداه شرط، اذا وفقط اذا اداه شرط، اذا الرئيس الجمهورية. حب يزيد يتقدم الى العهده الثانيه، وهو الشعب الجزائري يتمنى ذلك من اجل اتمام هو ثاني المشوار تاعو في النهوض الاقتصادي والسياسي والعسكري وكل مجالات. كاميرون سجلوا لها deuxième but، يعطيكم الصحه. كابتك ولايتك ايطو، كابتك ولايتك ايطو. Tu peux dégager, hein. Tu prends tes clics et tes claques et tu dégages. Là, tu peux plus faire quoi que ce soit. Bref, entre parenthèses، رئيس الجمهورية يكمل المشوار تاعو، المشاريع اللي دارها، وخاصة خاصة مكانة الشاب الجزائري. ما تنساوش باللي سكان الشعب الجزائري، سكان الدولة الجزائرية متكونين من 70% تحت 30 سنة، وراهم راني نشوف فيهم هذو les sociétés، les entreprises اللي عطى الصحافة كل الحقوق تاعها، واللي عطى للشاب الجزائري مع المجلس الاعلى للشباب اللي متكون من 58 ولايه، واللي فيها 11 من كل ولاية من ولاية الوطن. شعب مثقف، شباب عازم، شباب il est en train de créer des entreprises. الحمد لله، والله العظيم غير تحيا الجزائر، كما قالها قروابي الله يرحمه، خير البلدان. هذه يا خوتي، عندي ثقة تامة فيكم كلكم. اشتاق لا لرحيل بالماضي، وان شاء الله بالماضي. Juste un message بالماضي، بالماضي اذا درت la conférence de presse تاعك، ماذا بك تجيب كوستيما bien، اروح ليهم حطه، فهمت، bien reposé، تحفيفه et tout. قال انا ما زلت على راس الفريق الوطني وما زلت في خدمة الوطن، ولا شيء يغنيني عن ذلك، وانا عندي هدف واحد وهو التاهل الى الكاس العالم باذن الله، والشعب الجزائري كله معك. Voilà خوتي. Bon، donc راح ندير لكم تحية الى كل شعب الجزائري من 0158، تحية الى الجيش الوطني الشعبي باسلكه ثلاث جو بر بحر، تحية للدرك الوطني، وتحية DRS. كي نتفكر DRS على بالك يغلبني الضحك. DRS الشوكر تاعها على بالكم تاع من؟ تاع الخونه. وتحية بين قوسين نداء الى كل الجالية الجزائرية خارج وداخل الوطن، ما تنساوناش 18 فيفري راح نديروا الحراك اللي داروا الشعب الجزائري والمبارك اللي هضر عليه رئيس الجمهورية ضد هذو الخونة اللي راهم باعوا البلاد، تاع الماك وتاع هذوك اللي جابوهم التوارق، هذوك ما نعرف منين جابوهم، وتاع المخازنيه اللي خرجوا le 14 جونفي باش يندوا بتقسيم الجزائر. احنا رانا بالمرصاد نديروا اكثر من 19 مارس ان شاء الله، وكلنا في باريس. ونعاود نذكركم بهذا la date تاع le 18 فيفري ان شاء الله من اجل الجزائر موحده، فهمتوا، بكل ثقافتها وشعبها الابي. المهم، تحية الى الجمارك، وتحية الى الحماية المدنيه، وتحية خاصة ان شاء الله الجنرال major جابو اللي حاكم الرياضة في بن عكنون، ان شاء الله يجينا على راس الفيدرالية الجزائرية حتى يسقم. والناس اللي راهي تسقسي فيا تقول لي بلي لازم نحو صادي، ما تقدرش تنحي صادي خويا، راه يخدم في المسيرة اللي بقات له 14 mois، ما تقدرش تنحيه. راك لو كان تنحيه، هذا الثالث رئيس في خلال عامين، راهي الفيفا راهي تقصينا اقصاء بالك على الاقل 5 سنوات. خلوه يكمل خدمته. كاين الناس راهم يعسوا على البلاد هذه، وما يقدرش يبلعطنا وما يقدرش يستقبل في الشعب الجزائري، والشعب راه فاق لكم وانتم راكم عصابه. والمجد والخلود لشهدائنا الابرار، وتحية الجزائر.